تخيلوا معي في لحظة هادئة في قاعة انتظار مستشفى آباء وأمهات ينتظرون دورهم، طفلهم الصغير بين أحضانهم، يشعرون بحرارته وينظرون إلى عينيه المتعبة ويدعون الله أن يمن عليه بالشفاء، وفي أذهانهم تساؤلات لا تنتهي: هل رعيته بما يكفي؟ هل قدمت له ما يحتاجه؟ هل وهل وهل. من منا طرح على نفسه هذه الأسئلة ولو لمرة واحدة؟ في الحقيقة أنا طرحتها مرارا وتكرارا ولا أملك إجابة قاطعة عليه. ما أملكه هو حلمي بأن أصنع فارقا في حياة أطفالي، ولإحداث الفارق أنا بحاجة إلى فهم واقعهم بشكل جيد وإدراك التحديات والفرص التي تحيط بهم، لأن الحقيقة التي يجب أن نواجهها أنا وأنتم أن هذا الجيل مختلف تماماً عن جيلنا. كان آباؤنا وأجدادنا في الماضي يخافون على أبنائهم من الأمراض المعدية كالسل والجدري وأمراض أخرى تعرفونها. أما اليوم فالعدوى تختلف تماماً، تتسلل إلى حياتهم بهدوء. إدمان الأجهزة الرقمية، فأطفالنا، أطفالي وأطفالكم، يقضون ساعات طويلة أمام الشاشات، والعواقب تعرفونها جيداً وسأخبركم بها كطبيب. تأثير سلبي على النمو العاطفي والاجتماعي، الأرق، اضطرابات النوم، زيادة في معدلات السمنة، وكذلك مشكلات الصحة العقلية. فأطفالنا اليوم يعانون من الاكتئاب في سن مبكرة جداً. بحكم عملي كطبيب أطفال أدرك حجم هذه المخاطر، وأدرك بأننا كأولياء أمور يجب أن لا نقف مكتوفي الأيدي، فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. إذن ما الحل؟ ماذا يمكننا أن نفعل؟ تبون تعرفون؟ أوكي. أولاً، نمنع امتلاك أي جهاز لوحي قبل المرحلة الثانوية. العديد من الموافقين. ثانياً، نضع قيود صارمة جداً لوقت الشاشة. أما ثالثاً، فنمنعهم من استخدام أي جهاز لوحي بعد الساعة 6 مساءً. من منا جرب هذه الحلول؟ هل نجحت؟ بشروا. طبعاً لم تنجح، فهذه حلول متطرفة وغير واقعية، فالتكنولوجيا تحاصرنا من كل زاوية. هذا هو واقعنا اليوم ولا نستطيع الهروب منه. خلال سفري وعيشي في كندا مع عائلتي، في تلك الفترة كنت مثلكم تماماً مهووس بمستقبل أطفالي. كان عبد الله ولدي عمره 10 سنوات، وأحمد عمره 4 سنوات، أما فيصل فكان عمره حول 2 وبدأ يتكلم كلماته الأولى. خلال تلك الفترة كان هوسي من القوة الناعمة للتكنولوجيا، وكنت دائماً أطرح على نفسي أسئلة متكررة: كيف أحافظ على لغتهم، على هويتهم، وكيف أضبط علاقتهم بهذا العالم الرقمي؟ في يوم من الأيام وأنا أقل عبد الله من المدرسة، لاحظت افتتاح محل جديد، لا أعرف لماذا، ولكن قررت أن أقف وأنزل وأشوف المكان. هذا القرار من أهم القرارات التي اتخذتها. كان المحل عبارة عن مركز وأكاديمية لتعليم الأطفال البرمجة والروبوتات والطباعة ثلاثية الأبعاد. من دون أي تردد سجلت عبد الله وأخوه أحمد. بعد فترة لاحظت بعض التغيرات في تصرفاتهم، يقضون أوقاتاً أقل أمام الشاشات ويلعبون بالليجو أكثر، وفي المركز يصممون الروبوتات ويبرمجونها،
وهاي التصرفات جدا عجبتني. ومن أكثر الأشياء اللي كان عبد الله يفتخر فيها صورة السيف، سيف صغير هو صممه في المركز وطبعه، ولا زال بعد 4 سنوات لا زال يحمل هذا السيف. كل هالتغيرات اللي طرأت على تصرفات عبد الله وأحمد شكلت لحظة فارقة بالنسبة لي. أدركت أن التكنولوجيا ليست بذلك العدو اللي كان مخوفني الصراحة. بعد فترة رجعنا قطر، وذهبت أبحث عن مركز مشابه ليستمر عبد الله وأحمد في تعلم ما بدأوه، لكن للأسف لم أجد أي مركز مشابه. تواصلت مع الأكاديمية الكندية ولكن لم يكونوا مهتمين بالتوسع خارج كندا. أتذكر بعد بديت أتكلم مع الأصدقاء والأصحاب عن خوفي من التكنولوجيا، واتضح أن كلنا في الهوى سوا، الكل خايف من نفس النقطة. بعد فترة تحدثت مع 2 من الأصدقاء، خليفة وفيصل، وذلك لقرب أعمار أبنائهم من أعمار أبنائي، وحدثتهم عن التغيرات اللي طرأت على تصرفات عبد الله وأحمد. وبعد فترة بدينا نتناقش وبدأت الفكرة تتبلور. بعد نقاشات دامت أشهر بدأ النقاش يتحول إلى صعوبة إنجاح مشروع تعليمي جديد نوعاً ما، وكثير من الأهالي يفضلون تسجيل أبنائهم في نشاطات رياضية بعد المدرسة بدلاً من النشاطات التعليمية، وأتفهم ذلك. ولكن أخبرتهم أني ما بنتظر وما بعرف نجاح المشروع من فشله من دون التجربة. وكان أكبر دافع بالنسبة لي أن أبنائي سيكونون من أوائل المستفيدين من هذه المبادرة. توكلنا على الله وبديت المشروع، واخترنا اسم المشروع، لم يكن اختيارنا عبثاً. سميناه كمل كود نسبة إلى الجمل. الجمل في ثقافتنا يرمز إلى القوة والصبر والقدرة على التكيف مع الظروف الصعبة، تماماً كما هي الأبوة، تحديات يومية، مسؤوليات متزايدة، وواقع يتغير بسرعة البرق. قررنا في كمل كود أن نسير على خطى الجمل بتأني في طريق وعر. قررنا أن نبني مناهجنا بأنفسنا وأن لا نعتمد على الآخرين، وذلك حفاظاً على هويتنا العربية والإسلامية. لأن من خلال بحثنا عن مراكز ومناهج مشابهة اللي كنا بنقدمه اتضح أن البعض يدس السم في العسل. قررنا في لحظتها الباب اللي يجيك منه ريح سده واستريح. من أكثر الأشياء اللي كنا نطمح لها وكانت من أكبر التحديات بالنسبة لنا تقديم محتوانا وحصصنا باللغة العربية. وكذلك من أكبر الأشياء اللي كنا نطمح لها في كمل كود أن نقدم محتوانا بشكل دائم. منذ بداية كمل كود في ديسمبر 2024، عمرنا 5 شهور الحين 6 شهور، انضم إلينا 213 طالب في 22 مجموعة تدريبية. وبكل فخر الحمد لله 57% من طلاب منتسبي كمل كود هم طلاب مدارس مؤسسات قطر. إلى يومنا هذا قدمنا 200 ساعة تدريبية في 6 دورات متنوعة ومختلفة. الدورات هذه تشمل الأمن السيبراني، الذكاء الاصطناعي، وبرمجة الروبوتات، وبرمجة الألعاب. هذه بعض الصور والنشاطات لبعض طلابنا في مركزنا والمدارس اللي اشتغلنا معاها. من خلال رحلتي مع كمل كود وصلت إلى الجواب على السؤال الذي طرحته في البداية، وهذا السؤال يغض مضاجع الآباء والأمهات ويشغل بالهم في قاعات الانتظار في المستشفيات، وأنا شاهد على ذلك. سؤال: هل قدمت لأبنائي كل ما يحتاجون؟ في الحقيقة أن كل من يطرح هذا السؤال هو أب أو هي أم قدموا كل ما استطاعوا. تربية الأبناء ليست بالمهمة السهلة، والتكنولوجيا ليست وحشاً. صحيح تكمن فيها قوة ناعمة يمكنها أن تبني أو أن تهدم. القرار بأيدينا،
دعوتي اليوم هي للتفكير بطريقة مختلفة نوعاً ما. لا أن نسأل أنفسنا كيف نحمي أطفالنا من التكنولوجيا، بل كيف يمكنهم أن يستفيدوا منها. في الختام، كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، وشكراً.